الشخير بالليل مضايقك، مزعج شريكك، مش عارف تتخلص منه، مجرد خطوات بسيطة تتخلص منه بدون عمليات. اعمل لايك، متابعة، دعمنا اكسبلور واسمع. الشخير له عدة اسباب ولكل سبب حل بسيط جدا، فاسمعني تعرف شو سببك وشو افضل حل لك. اولا النوم على الظهر بتعمل اللسان يرجع على المجاري التنفسية، بعمل فيها تضيق بيؤدي لشخير. نام يا على اليمين يا على الشمال وارفع راسك على مخده. ثانيا الجيوب، اعمل استنشاق واستنثار بمي وملح زي ما ذكرنا بالفيديو السابق، ان شاء الله بيروح الشخير نهائيا. ثالثا السمنة بتضغط على المجاري التنفسية والقصبة الهوائية، ما إلها حل غير إنك تنحف. أما الدخان لازم تتركه كليا. في مشكلة مرات بيكون عند الواحد مشكلة بمركز التنفس، بيعمل انقطاع نفس خلال النوم، بدها مراجعة طبيب صدرية وممكن يحتاج جهاز يدفع الأكسجين لجوا خلال النوم. أما أخيرا الانحراف الوتيري ما إلها حل إلا العملية. وإذا حاب تتابع حالة طبية يومية وتتابع حياتي بالمستشفى، تابعني على ستوري الإنستا، وألف سلامة عليكم.